أهلا وسهلا فيكم في القناة اللي بحب أشارككم من خلالها أسهل الطرق لعمل وصفات رائعة. اشتركوا في القناة وفعلوا جرس التنبيه حتى توصلكم وصفاتنا أول بأول. من فترة على الإنستغرام والفيسبوك سألتكم عن الوصفات اللي حابين أشارككم فيها، وكان من أحد المشاركات طلب لوصفة أم علي، وهي وصفة حلويات سهلة جدا وما بتحتاج منكم أي وقت، مناسبة جدا في المناسبات والاحتفالات، وكمان ممكن إنك تحضريها بسرعة وتستمتعي فيها مع أسرتك وكل الأشخاص اللي بتحبيهم. لتحضير وصفة أم علي بنحتاج إلى لتر من الحليب كامل الدسم، علبة قشطة أي نوع متوفر عندكم، ملعقة صغيرة من الفانيلا الباودر، ربع كوب سكر وممكن تقللوا الكمية أو تزيدوها حسب رغبتكم، علبة من قطع عجينة الباف بيستري الجاهز وممكن استعمال الرقاق أو الكرواسون، مجموعة من المكسرات حسب ذوقكم. أنا عندي هون جوز هند مبروش، فستق حلبي، زبيب، جوز البقان، ولوز. على صينية الخبز وعليها ورق الزبدة راح أرص قطع عجينة الباف بيستري، واللي هي عبارة عن طبقات من العجين والزبدة، عشان هيك بعد ما تدخل الفرن بتنفش على شكل طبقات مقرمشة. بالنسبة للخطوة الأولى ممكن إنكم تستغنوا عنها وتشتروا الرقاق جاهز أو تستعملوا خبز الكرواسون أو رقائق الملفي. بندخل الصينية اللي فيها الباف بيستري على الفرن لمدة 20 دقيقة على حرارة بين 180 ل 200 درجة مئوية حتى تحمر وتصير مقرمشة. بعد 20 دقيقة بالفرن هذا شكل العجينة النهائي، طبقات مقرمشة وريحة رائعة. وهلأ رح أتركها تبرد وخلينا نكمل باقي الخطوات. في طنجرة على النار رح نضيف لتر الحليب، ورح نضيف عليه السكر، ومثل ما قلت سابقا لو بتحبوا يكون حلاوته زيادة ممكن تزيدوا كمية السكر. بنضيف الفانيليا وبنقلبهم على النار حتى يذوب السكر. لو بتحبوا تكون أكتر دسامة ممكن إنكم تستبدلوا نص كمية الحليب بالكريمة، أو إنكم تضيفوا معلقتين زبدة على الحليب، وممكن كمان إضافة نكهة القرفة أو الهيل على الحليب، لكن أنا اليوم حابة أعملها بأبسط طريقة وأقل مكونات متوفرة بالبيت. وهلأ رح أترك الحليب حتى يغلي وبعدين رح نستعمله في وصفتنا. لهاي الوصفة بنستعمل طبق ممكن إنه يدخل الفرن من الفخار أو البايركس، وممكن استعمال أطباق صغيرة لو حابين تعملوها على شكل حصص منفصلة. بنقطع رقائق عجينة الباف بيستري المحمصة بشكل عشوائي وبنفردها داخل الطبق بهذا الشكل. فرمت اللوز والفستق الحلبي والجوز لقطع صغيرة، وهلأ بضيف المكسرات. بضيف جوز الهند، الزبيب، اللوز، وجوز البقان اللي هو البيكن، والفستق الحلبي. وكمية ونوع المكسرات دائما حسب تفضيلكم. وهلأ رح أضيف الحليب الساخن، ويفضل إنه نضيف الحليب قبل ما نقوم بتقديمها مباشرة، ولا تقلقوا لو حسيتوا إنه كمية الحليب كبيرة، لأنه رقائق العجينة المقرمشة رح تمتص كل الكمية. في الآخر رح أترك تقريبا مقدار نص كاسة من الحليب، ورح أضيف عليها علبة القشطة وأحركها منيح حتى تتمازج مع الحليب. بعمل هاي الخطوة حتى تسهل علي عملية فرد القشطة على سطح أم علي، وكمان حتى تعطيها لون ذهبي رائع. في الآخر بنضيف كمية الحليب المتبقية مع علبة القشطة على السطح.
بندخل الطبق في الفرن لمدة 10 دقايق على حرارة 180، وبعدين تحت الشواية لدقيقة أو دقيقتين حتى يحمر سطحها وتاخد لون ذهبي حلو. وهذا شكلها النهائي بعد ما طلعناها من الفرن. السطح لونه ذهبي رائع وريحتها كتير بتشهي. ممكن إن نقدمها بهذا الشكل، وممكن نزينها بالمكسرات حتى تعطيها شكل ومنظر حلو للعين. جربوا هاي الوصفة خصوصا في هاي الأجواء الباردة، سهلة جدا ومكوناتها قليلة وبسيطة، وأكيد رح تستمتعوا بطعمها الرائع. وصفتنا سهلة وشهية ومتأكدة رح تعجبكم. شاركونا برأيكم في التعليقات، واعملوا لايك وشير للفيديو واشتراك في القناة، وشوفوا الفيديوهات السابقة، ولا تنسوا تفعلوا جرس التنبيه حتى توصلكم الوصفات الجديدة. وصحة وهنا مع فليفرز باي رنا.